وتهلا فيا. انت غتهلاي فيه؟ بطبيعة الحال، لا كان يستاهل. ها انت السي الفقي، ما كاين والو. تحت رجليا لابس tenue ديال البرازيل، حتى كاس ديال اتاي والمقص وكان كمي جوي. الله يعفو عليا والله يعفو على الجميع. طلعي. السلام عليكم. السلام عليكم. تفضلي. السي الفقيه، ça va؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ ديري اختي الكاميرا دي. على ما طالعاش؟ لا، ما طالعاش. دابا؟ دابا طالعه، بخير. Ça va. ممكن ندير الفلتر؟ لا، ماشي يمكن. حطي التليفون بعدا، ما تبقايش هازه في يدك. تكي التليفون على شي قرعه ولا شي. ما عنديش علاش نحطه. جيبي قرعه المعامل. ياز غادي يطفى داكشي علاش. مسحي الكاميرا ديالك، مسحي الكاميرا ديالك مضبه. صافي، واخا. طونطون خويا، الله يحفظك. دابا؟ مزيان، السماك الله. سميتي هدى، هدى من كازا. هدى، شحال في عمرك؟ عندي 32. 32، فيك مزوجه؟ مطلقة. مطلقه، علاش طلقتي؟ ايوا مشاكل، ما تفاهمناش. ولدتي الاولاد ولا لا؟ عندي بنية. شحال في عمرها؟ عامين. عامين، عايشه معاك؟ Bien sûr. مزيان، شنو تديري دابا في الحياه انت؟ دابا كنقلب على خدمة. ما عمرك ما خدمتي؟ لا لا، si. اش خدمتي؟ خدمت في الميك اب، خدمت في كندير داكشي ديال ال make-up artiste، العريسات، خياطة، تكاشط، قفاطن. مزيان، تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. وما مبلياش؟ لا، الحمد لله. الحمد لله. كتصلي ولا ما كتصليش؟ كنصلي، ولكن يا ربي تسمح لي كنقطع. واخا، هاد الراجل اللي باغا تزوجي به، شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ خصو يكون ما بين، انا عندي 32، maximum 36، ما يفوتش 36، ويكون كبر مني. عطيني ما بينه وبين. ما بين 32 و 36. ما بين 32 و 36. والمواصفات؟ يكون ولد الناس ويكون مسؤول، عنده حس المسؤوليه، كيقدر العائله، الاستقرار، صافي، و bien sûr يكون خدام ويتهلا فيا. انت غتهلاي فيه؟ بطبيعة الحال، لا كان يستاهل. ها؟ لا كان يستاهل، علاش لا؟ كيفاش لا كان يستاهل؟ تا يستاهل، راه خصك تهلاي فيه باش يستاهل. لا، لا دار معايا شي بلانات ما كيستاهلش، لا دار معايا شي فلاشات. فلاشات؟ مالو مصور؟ لا، ماشي هكاك، راه كتنويها زوينه، ناويها زوينه، ولكن après ما كتعرفش شنو ممكن يوقع. الا دار لك شي حاجه غتبقى تعطيه داكشي. زعما كيفاش نشرح لك، ما كنقصدش لا كان يستاهل، زعما باديها خايبه من الاول. واخا، وشنو من المواصفات اللي باغا في هاد الراجل؟ يكون الطول، حيت انا طويله. شحال في الطول؟ في متر وسبعين. متر وسبعين، تبارك الله، يعني خصو يكون طول منك. اه، خصو يكون طول مني ضروري. صافي، يكون خدام، ما كنقولش كان يكون غني ملياردير ولا مليونير، يكون خدام مزيان، فهمتي؟ ديك اللعبه اش كيقولوا بالعربيه؟ قادر. عنده الباءة. عنده الباءة، حيت انا ما كذبش عليك ما قادراش نتعاون، وداك الشيء ديال نصرف انا من هنا وهو يصرف من لهيه، ما قادراش. يكون قادر بالبيت ديالو. قادر بالبيت ديالو، يكون مقيم، رجل مقيم. ما يكونش مبلي. ما يكونش مبلي. راجلك الاول كان مبلي؟ ودابا السي فقيه راه يقدر يكون في ال live، يقول لي طلعتي تشوهيني، ما يمكنش ليا نقول عليه حتى شي معلومه. الا الله كنت يسهل. نفرضوا كيتفرج فينا دابا، اش تقولي لي؟ الله يسهل عليه. حتى تحترمي. طبعا، نهاية اخلاق. مازال كتشوفيه؟ Non. وديك البنية اللي والده معاه؟ حتى هي ما تتشوفوش. وعلاش؟ ما كيبغي، هو ما كيطلبش يشوفها. ياك الشلاب، ياك؟ يقدر يكون كيشوف، يقدر تكون اختو، يقدر يكون خو، فهمتي؟ الا كنتي انت هنا قول انا راه انا هو راجلها. الا كنتي هنا قول لي انا هو راجلها السابق، نطلعكم، لربما نصالحكم كاع. لا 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 لا، مستحيل السي فقيه، مستحيل. لا. نهائيا. انا طالعه باش نعاود حياتي، ماشي انا ما بغاش نبقى مطلقه، انا باغا نتزوج، باغا الحلال. شو غير قلت لكم شكون هو راجلها، كلشي ولا راجلها، كلشي كيقول لي انا راه هو راجلها، انا هو راجلها. قولي لي انت هذيك. لا لا، ما كاينش، غير انا فهمتي كنبغي نتحفظ على باش نقول نهضر عليه وداك الشيء، حيت حشومه، فهمتي؟ واخا، قول لي اش كت partager في تيك توك ديالك؟ كن partager فيديوهاتي انا وبنتي وانا. ما كتشطحي عريانه ولا شي حاجه؟ لا لا خويا، لا، انا عندي عائلتي، ما يمكنش نشطح عليها انا وداك الشيء. ندخل نشوف؟ دخل شوف. هي انا صغير عليك. عني يا محمد، please، مش وقتك. كأنه بيعرف. هاد اللبس كنتي كتلبسيه ملي كنتي مزوجه؟ يعني هذا هو اللبس حتى مع راجلك الاول؟ اه، انا ماشي ملتزمة السي الفقيه، ما بغيتش، ما طلعتش بالحجاب، انا متبرجه، الله يعفو عليا. يعني انت كنتي كتلبسي هاد اللباس حداه، كان عادي بالنسبة لي؟ لا ماشي، كيفاش؟ اش باللباس بالتحديد؟ حدد ليا. حيت انا شفت عزيز عليك الشورت. اودي، ممكن كاع نلبس معاه الشورت ونخرج بالشورت، ولكن شي بلايص على حسب البلايص، ماشي بلايص زعما، بلايص اللي تيكونوا نقيين، ماشي بلايص شعبيين bien sûr. واش كنتي كتلبسي حدا هاد الحوايج في الزنقه؟ عرفتي شنو كتقول هكا؟ الناس اش غيقولوا؟ انت باغي تجوزني ولا باغي دابا انا عاد سولتك، انا عاد بغيت نشوف واش انت تا طلقتي عاد زغتي ولا انت كنتي زايغه حدا راجلك؟ لا، انا اصلا ما زيغاش. لا، هادي راه عين الزيغه. دابا انت فقيه، انت ملتزم، وانا فرحانة لك من قلبي. انا ما ملتزمش، انا انسان عادي، نقدر نكون قل منك قدرا، ماشي نقدر، قل منك قدرا. انت تكوني مخلقة عليا وتكوني احسن مني ولكن عند الله مظهرا انت وانا ما تنقولش ديما انا ما كتلبس. تنقولش عليا ملتزم. انا تنهضر معاك دابا، ما تدورش لي الصمته. انا تنهضر عليك انت دابا، خليك في انت، خليني نهضر دابا. انت واش هادشي كنتي كديري حدا راجلك ولا حتى طلقتي؟ لا، تطلقت. اه، انت طلقتي عاد زغتي. ماشي زغت، كنت كنلبس الرومي ولكن ما كنتش كنلبس زعما شورط وداك الشيء في حدا راجلي وحنا خارجين، bien sûr. دابا انت علقتي على الشورت، شفتي شي فيديو تما لابسه شورت؟ الشورت راه طويل، راه ما قصيرش. شنو الشروط ديالك في الراجل؟ انا قلت لك يكون ولد الناس ويكون مقتدر ماديا ويكون حنين، فيه واحد شوية ديال العاطفه، ما يكونش داك النوع الاناني النرجسي كيفكر في راسو. ما يكونش يفكر في راسو، يعني شنو خصو يفكر؟ ماشي يفكر في راسو ويفكر في الناس، شوية شوية هكا شوية هكا، ماشي يفكر غير في راسو. قولي لي، انت حادقه؟ اه، هكا. كطيبي مزيان؟ كنطيب مزيان. دخلنا عليك والله. قسما بالله العلي العظيم. كتصرعي المقيلات؟ هذيك اسهل حاجه. مقيله. المقله احسن، مقيله احسن حاجه السي فقيه، اسهل حاجه مقيله، راه دري في la crèche يصاوبها. شنو كتعرفي طيبي مثلا؟ كلشي، كنصاوب كسكسو، كنصاوب الرفيسه، كنصاوب المراقي على الاشكال، داكشي ديال les pâtes، les salades. الرفيسه قولي كيفاش كطيبي الرفيسه. الرفيسه راه سهلة، اسهل حاجه. كيفاش كطيبي؟ كتقاشي بعدا الرفيسه، دابا ولات ساهله، كياخذوا السمن واجد مقطع، انا راه كنعجنو بيدي وكنقطعو. دابا قولي كيفاش كديري لها. دابا علاش اختاريتي الرفيسه بالضبط؟ حيت عزيز عليا. نقول لك، ولكن شوف شحال هادي ما درتها، عمرني درتها، ولكن كنعرف ليها، كنعاون الوالده. يلا، اش كديري لها؟ سهله، كتشد الدجاج البلدي هو الاول، كدير الزيت، كدير الثومه، كدير يعني ضروري خصو يكون بلدي الدجاج؟ شوف، من الافضل ديروا الرومي، ولكن ضروري يكون شي فريريج بلدي باش كيعطي البنه، فهمتي؟ صافي، تدير هذا، تدير الثومه، البزار، الملحه، داك الخرقوم، بصيله، الثومه كديرها كركوبه، كدير عاوتاني المساخن حتى هما، شوية مساخن، صافي، كتروي، كتخلي داك الشيء طيب، كتمهل البوطه، صافي، تتوجد لك الرفيسه وشوية الحلبه، شوية حتى الاخر، الحلبة والعدس تتكون مرطبهم حتى الاخر، صافي، والفول، يعني ماشي شي حاجه. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. السي فقيرة عادي، راه شوف شي اليوتيوب كيعلم كلشي، كذب عليك كاذب شي وحده تقول لك راه صعيبة عليا هادي ولا هادي. عمرك شي رفيسه فيها الفول؟ كنديرو فيها حنا الفول. مال غودزيلا؟ الفول، هذاك الفول الكارم. الفول كان كيجي في الرفيسه العميه، كيجي بنين في الرفيسه العميه. وراه حتى حنا تنديروها حتى في الرفيسه بريستيج. لا لا، طيحتي لها البريستيج ديال درتي الفول. شوف. خلي لها الحلبة ديالها والمسائل ديالها، كتبقى النخوه ديالها. انا تيعجبني فيها الفول صراحه، فويلات كيجيو واعرين. فويلات. واخا، شكون اللي مهتم بهاد بنت الناس هادي يكتب لي مهتم بها نطلعو. طبعا يكون العمر ما بين 32 عام و 36 عام. انا بالي هاد الوقيته ما بقاوش المهتمين السي الفقيه. كاينين المهتمين، لا. كلشي ناعس. انت ناعسه يا الجنيه اللي مازال عينك مبلقات. انا اول مرة كنطلع باش ندير نداء، اول مرة في حياتي. اي ولكن انت عينك فايقين، كنتي راك كترقدي بنهار. لا والله تا غير طار عليا الناس، ما فات نكون ناعسه دابا والله. انت دابا واش نويتي ترقدي ولا لا؟ ناوية، وكنصيفط لك كنقول يا ربي شد ليا شد ليا شد ليا ساعه، سبحان الله صافي شد ليا. انا معاك دابا تنشوفوا واش هاد الزهر والميمون واش غيتقعد. ما بال يد الميمون عندك. ناعس ناعس ياك السي فقيه؟ ها؟ ناعس الميمون. لاوي. ماشي مشكل، لما لقيتش فارس احلامي تعاود تطلعني من بعد. انا ماشي. غنشوف، انا غنشوفو عبلاتي. بقى معايا السي فقيه تلقى راجل احلامي، الله يسهل عليك. السلام عليكم، السلام عليكم. هو هضر اصاحبي، حتى هضر اصاحبي، انت قدك تشغل. هضر هضر، بغيت لك دقه جدي. اللي مهتم بهاد السيدة يكون العمر ما بين 32 عام و 36 عام. 36. اطلع اخويا. التي نهتم بها، تفضل اخويا. نهتم بها، اللي مهتم بها يكتب. السلام عليكم. خويا دير الكاميرا ديالك. صيفط لي السي الفقيه. مرحبا، تفضل. بصح الفقيه انا مهتم بك انت، باغي نضرب لك الخرزه، كيفاش؟ نضرب لك السوه الحلوة السي الفقيه. ما لحق نضربك. يلا كنتي كتجبدي اللوبيا، جبدتي اللوبيا، الفول. قول. الفول الفول اللوبيات وكثروا هاد الزمر هادو تفو. السلام عليكم. الو، التدوي عندك تورينا تاني عجرك ولا شي مصيبة. هبط، بغيت لك مصيبة، هبط. هبط هبط، وجهك ما مساويش، هبط. اللي مهتم بهاد السيدة راه سميتها هدى، عندها 32 عام، ساكنة في كازا، في كازا ياك؟ كازا. وكتقلب على شي ولد الناس. طلع اخويا عبد الكريم ما بين 32 عام و 36 عام. اللي مهتم بها هو اللي يكتب، اللي مهتم بها هو اللي يكتب. تفضل اخويا. مهتم بها تهتم بك جنية ان شاء الله. مهتم بها. انا 34. تمام. الله راسي فتح. السلام عليكم. شاف الشيخ. السلام عليكم. تشهد النبيح. الو الو. السلام عليكم. هبط، الله يغبر لك الرويد. السلام عليكم. الو، اهضر راسك. السلام عليكم. واش انت موضيه موضيه بعدا موضيه؟ لا راه ما عنديش الزهر السي الفقيه. واش موضيه؟ لا ما مضياش زعما. واش ما موضياش عروض ولكن اخويا نقية كيفاش مضي؟ ما فهمتش زعما ما مضياش ماشي على وضوء وصافي. علاش زعما كاين ما كاينش والو. صافي كسرتي الوضوء. لا راه كنت يلا دخلت للطواليت قبل ما نطلع معاك في ال live. ما قلت لكش شرحي لي الطواليط، انا قلت لك قلت لي سامحني. السلام عليكم. خويا مهتم بهاد السيدة؟ الى كتاب اخويا. دير خو الكاميرا ديالك. اسمعني ما تهبطني، والله ما نسبك، والله ما نسبك، الا سبيتيني ما شو والله ما نسبك، غنقول لك جوج الهضرات على حسب ما غنسبك ما والو. هذاك اللي بغاو يطلعوا على موجة على هذا الفيديو راه غير ولاد الكلاب، الفيديو ماشي حقيقي، انا اللي درت له التصويره، انا جيت نقولها لكم قدامه، عندي فيديو كامل والفيديو الحقيقي انا صيفطو لك. كاع اللي كتهضروا كتغيو زعما تطيحوا الراجل وانا وكان هادي، ملي شفتكم نتوما بغيتو تغمسوه انا نصيفط لك اخي موعد détail الفيديو كامل واي لعبه انا كنت غير مطلعها، وانا كنطلعها على بنادم هنايا غير كنضحك، ما يعني انت راك فاهم شنو كاين ال plan. المهم انا راني نهضر معاه. وهذاك صافي اخي معاذ. الله يحفظك. اقسم بالله شوف ما نزيدش نطلع لعندك، يجيو لعندي طلع دير له فعل له هادي صافي. هاني، ما هاني، باغي هاني، هادي شوف. بنادم. وشوف انا علاش يعني باش عملت لك ديك ال plan، حيت تعصبت سبيتي لي كذا، المهم تبادل يعني تشاتمنا انا وياك. مسامح المهم انا عادي. غنصيفط لك، شوف اخي معاذ غنصيفط لك الفيديو يعني باش بنادم يعرف داك الشيء غير كذوب، انا اللي معدل وانا انا متحمل المسؤولية داك الشيء هذا. صافي يا bro. هاني الله يحفظك. باش نصلحوا هذيك ديك العزي وديك البليده، غنشد دمكم ونفرع لمكم الراس ديالكم. يلا سير، السلام عليكم، تحياتي. هبطني عشيري، هبط. لا. والو ما كاين والو السي الفقيه. اخر محاولة، اخر محاولة. انا نعاود اخر محاولة. صافي وهبطني، الا ما جبتش الله هبطني. تنعاود نطلع معاك مرة اخرى ياك. تعاودي النداء، عاودي النداء. كيفاش نعاودو مرة اخرى؟ عاودي مرة اخرى النداء دابا، عاودي. كيفاش ما فهمتش؟ عاودي قدمي راسك. ها؟ غادي مالها مقرقبه ولا مال؟ لا راه ما تنفهمش انا، حيت ما تنطلعش اللايفات وهذا الشيء. عاودي قدمي راسك من جديد. اويلي ما نقدرش نحشم السي الفقيه. واخا شكون بغى يتزوج بيا؟ وقلت لك قولي سميتي، العمر ديالي، تقدمي راسك. انا سميتي هدى من كازا. شكون اللي باغي يتزوج بيا؟ شي ولد الناس باغي يتزوج، باغي المعقول. انا متواجدة ياك هكا، مهتمة، انا مهتمة. ما قلتلكش قولي شكون اللي يتزوج بك الفعال ان شاء الله قرطيطه تلويلك على دوك الحناك. حنا قلنا لك قولي هي السمية ديالك والعمر وفين ساكنة. صافي. هدى، كازا، 32 سنة. صافي. اللي بغى المعقول. Pomodoro، pomodoro، pomodoro buonissimo. واخا شكون اللي مهتم بهاد البركة هادي يكتب لي مهتم. انت شوف السي فقيه، دابا بنادم كلشي ناعس، حتى نعاود نطلع معاك ان شاء الله مرة اخرى. غير صبري، غير صبر، غير صبر، غير صبر. الانسان عين يصبر. واش انت عمرك زوجتي شي وحده في هذا الوقت؟ ديما. بصح. بلاتي شوف هاد السيد طلع، السيد طلع. السلام عليكم. السلام عليكم. خويا دير الكاميرا الله يرحم الوالدين. واخا ماشي مشكل. كي داير السي بقاي لاباس؟ انت فين طالع معايا؟ واحد المرة الساعة نزلتيني بالغلط، تبغيتي تنزل الدرية ونزلتيني شي انا معاها. هاد السيدة باغية. او مرحبا، علاش لا، زوينة مالو. يلا هضر معاه. باغي السلام. صافي هو هرب. ناري ما عنديش الزهر. ولا هبطتي صدقي، قال لك راك هبطتي بالغلط. هذا راه لا شوف السي فقي، انا الاربعة ما كنتفينش بيها. حنا دخلنا، واخا دخلنا في الخميس، الاربعة ما كيكونش عندي فيها الزهر. كتشبه الاخت باطمه. انا وحده فيهم. امتسام. بصح. والله تقولي عا هي ياك ما انتيا. سي فقي، واش دابا واش دوك النضاضر كيشوفوا مزيان؟ وقع خصك تبدلهم. اش جابني انا الابتسام؟ وكتشبهي ليا فوتوكوبي، سبحان الله عليك. ما انا ابتسام زوينه. ومنين جا الزين؟ درك تسمعك تحرش عليك الجيش الباطباوي. وما علاش قلت لها ما ذوقي هذا، من حقي نقول لي زوين ولا خايب، اش قلت؟ لا لا، الله يتم يرحب لنا البنات باطمه كلهم ملحات. ما الحات ما حنا غنقدوهم، غنكردسوهم، غنشروهم في السطح، ناكلهم قديد. حنا كنهضروا في الجمال وصافي. يعني تا انا ما زويناش. لا انت زوين، انت مقبوله. والله ما مقبوله، قال لك الله يعطينا زهر خيبات. ايوا انت راك خايبه. سامعك. السلام عليكم سي الفقيه. خويا مهتم بهذه البركه؟ اييه. دير اخر مهتم كاميرا. بها وسميت الكاميرا ديال مهتم بها وسميتها زوينه. دير الكاميرا دير. واخا انا معاك سي الفقيه، اسمح لي اسمح لي، انا ما عنديش مع هادشي ديال بلاتي نصيفط لك غندير الكاميرا. الكاميرا. صافي صافي هاي. شكرا. كي داير سي الفقيه؟ لاباس عليك؟ ما تنشوفكش. دابا مزيان؟ سامعك. السلام ورحمة الله. كي داير السي الفقيه؟ مزيان؟ الله يحفظك. قول لي. الله يكبر بك السي معاذ، الله يبارك فيك. سماك الله. نبيل. نبيل. نبيل شحال في عمرك؟ في عمري 36. 36. قول لي يا نبيل. oui سيدي. مبلي. سنكمي قوي الروات مع الخدمة ديالي وهادي ضروري من شوية ديال الدخان. إيكار. لا ما توريش الكارو، ما توريش الكارو صافي كامل. ورينا ديك الطبلة اللي جالس حداها تما، الطبلة دورت الكاميرا. علاش؟ علاش السي الفقيه؟ نشوفوا الجلسة اللي حاط تما، نشوفوا واش داير تما. دور. أنا جالس بوحديتي السي الفقيه، أنا ما معايا شي واحد. شنو زعما نوريك زعما هادشي اللي حاط قدامي؟ مشى طراق اللعيبه. دور الكاميرا، دور. ها؟ دور الكاميرا. نوريك زعما الطبلة شنو حاط فيها؟ اي. راه فيها الزيت، فيها شي حوايج ديال الماكلة، هاني ماشي مشكل. ماشي مشكل. ها انت شوف السي الفقيه. بلاتي. لا رجع تحت رجليك، تحت رجليك، تحت رجليك، تحت رجليك. ها انت السي الفقيه ما كاين والو تحت رجليا، لابس ال tenue ديال البرازيل، حتى كاس ديال اتاي ونقص وكان كمي جوينات. الله يعفو عليا والله يعفو على الجميع. ديال البليه اللي عندي هي كان كمي شويه ديال الحشيش. كتكمي الحشيش. الله يعفو عليا، ما كرهتش نخوي البلاد وما نبقاش نكمي. كيفاش تخوي البلاد؟ اش جاب البلاد الحشيش؟ حيت كنكمي من قديم السي الفقيه، ماشي يلاه نكمي دابا، كنكمي من قديم. وقلتي نخوي البلاد باش نحيد الحشيش، على مال البلاد كتقول لك تحشش؟ لا بالعكس، بالعكس حنا خدامين مزيان بخير tranquille كلشي مزيان هنا في الرباط، اللهم لك الحمد. غير حنايا الله يعفو علينا وصافي، كنقولوا زعما خصنا نمشيو مثلا لكندا ولا شي بلاد اللي غنبعدوا على هاد البلاد. على ما نمشي انا لكندا؟ كنكمي من قديم، الله يعفو عليا منها، هي اللي كنكميها هي سي الفقيه، الله يعفو عليا منها. غنشوف. قرب قرب. شوف تصيفط لي شوية emporter. مرحبا السي معاذ، عزيز وغالي. نصيفط لك ماشي شويه، نصيفط لك كيلو. كيلو؟ انت باغا تصيفطني للحبس؟ الله يسترك حبيبي، بالعكس انت عزيز على المغاربة هو ملي قلتي كيلو ما بقى عزيز على المغاربة ولا على الحبس؟ لا بالعكس، والله الا عزيز على الرباطيين كاملين. والله مرحبا بك، لا جيتي الرباط مرحبا بك، نصيفط لك النمرة واجي، مرحبا بك. ياك؟ والله العظيم. الله يسهل عليك. قول لي. الله يحفظك يا ولد المهم، الله يكبر بك. قول لي اش من نوع ديال الشراب كتشرب؟ تنشرب ال vin حيت انا خدام فيه. Vin blanc ولا vin rouge؟ كاين ال vin rosé، كاين ال vin gris، كاين ال vin rouge. اين هو فين كتشرب؟ انا قريت l'œnologie في بن سليمان، لو كنتي عارف l'école hôtelière اللي كاينه في بن سليمان. Oui، قريت 2 ans تما. ودابا شنو حاط تما؟ ما حاط والو سي الفقيرة وريتك. هذاك الملحاف اللي حداك، اللحاف. اين الحاف؟ راه حداك تما، حدا يديك كاين واحد القريعه تما زوينه. لا سي الفقيه، ما كاين والو. انا ال domaine ديالي هو l'œnologie، ال vin، ولكن ما حاط حدايا والو دابا. هكاك، ايوا الله يسر لك الامور. الله يبارك فيك. هيبة تبارك الله، والله كتبان هيبه، ومرحبا بك في الرباط، والله مرحبا بك في محج الرياض، في حي الرياض في غاليسيا، شي غديوه على حسابي تما. هبطي، ولينا في غديوه، ولينا في انت الفوق، انت مشيار. السيد ما كاينش، كيحك في نيفو، ما عرفت واش دير حك لي نيفي ولا ما عرفتش دير تما، وداير الجوانات ومحط قرعه تما. المهم السيد لاصق مزيان الفوق، ضارب في السقف، ولات كتبان ليه هبه بحال ديك سميتها مرت ميسي. طلعوا هذا الوليد هذا. السلام عليكم خويا، دير الخير الكاميرا ديالك. هي الاولى، شحال غدو. يا مرحبا. بسم الله، هكا. فين طالع معايا انت؟ لا، المرة الاولى. اول مره؟ اول مره. حي من تحت ديك البوله خويا، مدرقاك. هكا مزيان؟ ها اسمك الله خويا؟ سميتي ياسين. ياسين، تقدر تفيكسي التليفون، تكي على شي قريعه الماء ولا شي حاجه، الله يحفظك، باش غادي مزيان. اسمك الله خويا ياسين؟ شنو سماني؟ الله سماني ياسين. ناري، باش تعرف راسي تقرقبت. غادي رفقي مزيان. قرقبني النعاس. ويلي، صافي ضختي. ياسين، شحال في عمرك اخويا ياسين؟ في عمري 29 عام، درتها اليوم. ياسين 29 عام خويا، مزيان اخويا مزيان. مالك الراوي، شكرا اخويا مالك، الله يكبر بك، تحياتي اخويا. ياسين 29 عام، فين ساكن اخويا ياسين؟ ساكن في فرنسا، في نونت. فرنسا، نونت فرنسا. قول لي، هنا في فرنسا المحامين كيسربيو الشغل، ياك؟ اه bien sûr، دغيا دغيا. الا درتي شي شكاية كتمشي دغيا كتوصل؟ كتمشي recommandé، هي الاولى. كتوصل ديك الساعات. انا ما تدخل دارك كتلقى ال dossier تستنى. دخلنا عليك بالله. والله لا، انا بالزربه، كلشي بالزربه. صافي مالك خويا، الله يحفظك، الله يكبر بك، مخيره. صافي، زوينة هذه ملي قلتيها ليا، امور ميسرة. قول لي يا خويا. نعاونوك. الله يكبر بك، الا كانت شي حاجة نتشاشر معك. مرحبا. انا نيت جيت لفرنسا على قبل هذا الشيء نيت. آه مرحبا اخويا الفقي. قول لي يا خويا، شنو تدير في الحياه؟ عندي شركه، كندير l'installation ديال les portails في الديور. شنو هادشي بالعربيه؟ ما فهمتش. كندير l'installation ديال كيفاش نقول لك، داك les portails اللي كتلقى قدام الديور باش اللي كيتحلوا، الباب الكبير هذا الحديد اللي قدام الدار. اه، نتوما كتخدموهم ولا شنو؟ انا كندير l'installation ديالهم وكندير الضو. الشركة ديالي. الشركة ديالك؟ لا، ديالي. ديالك؟ لا، ديالي. ديالك؟ ديالي. تبارك الله ما شاء الله. يعني انت عندك الجنسية ديالك فرنسا؟ لا، ما عندي جنسية ولكن عندي titre résident طويل. واخا، وشنو واش بغيت نقول لك، فايت مزوج؟ لا، مازال. عمرك ما تزوجت؟ مازال مكتاب. عازب؟ عازب. الله يسهل عليك بشي بنت الناس. امين امين، انت اللي انت بغيت. الاصل ديالك منين في البلاد؟ انا فاسي. فاسي؟ فاسي. ما شاء الله، تحية الناس ديال فاس، الله يعمر هذا فاسي. الوالدين في الحياة اخويا؟ الحمد لله في الحياه، الله يطولهم في العمر. امين يا ربي. راضين عليك؟ الحمد لله. الحمد لله، الا راضين عليك هذاك هو الربح. الا ما رضاوش علينا الوالدين اش غنديروا في هاد الدنيا؟ فعلا، هذاك الشيء اللي كاين، هذاك الشيء اللي كاين. واخا، قول لي البلية ما مبليش؟ لا لا، الحمد لله. الحمد لله، وجهك الحمد لله باين. بعدين. انسان نقي، الحمد لله. قول لي، كتصلي؟ كنصلي الفقيه ولا بد. مزيان، الحمد لله. قول لي، هاد السيدة اللي ناوي تزوج معاها ان شاء الله، الا كانت في المغرب، لا؟ لا لا، مرحبا، غير تكون شي وحده تكون معقولة وتكون شاربه عقلها و بغاش تفليا، زعما باغا الزواج ديال النيه. باغا الزواج ديال النيه؟ اييه، النية ضروري. مزيان، وشحال خصو يكون في عمرها؟ ما بين نقولوا ما بين داك 24 حتى ل 27 28، المهم تكون صغر مني. ما بين 24 حتى 28؟ اه. وكيفاش بغيتي المواصفات ديالها؟ المواصفة كيقول لك الزين زين القلب والفعايل، ما الزين ديال الوجه راه كيمشي. لا، هو تيمشي والله يعاونو، المهم خصنا ندوزو معاه الوقت. شويه. حنا نتسناو تيمشي، ندوزو معاه الوقت وبديك الساعة تيبدا بغا يمشي غيمشي. او راه الزين حبو مولانا، ما تبقاش تقول هاد الهضرة هادي. الزين عشاق. الله يودي، واش انا نجيب واحد الانسانة دابا نتايا شي وحده ما عجبكش غتبغي تدخل، بغيت تدخل الدار ديما معطل، ماشي وحده زوينة عندك في الدار بحال التريه غتبغي دغيا تخرج كاع قبل الوقت. خصك تكسيري، خصك توصل عندها دغيا دغيا. ايوا، هو الزين راك حبو مولانا. كاينه. الانسان يطلب الزين، علاش يطلب الزين والاخلاق، ما كاينش مشكل. ولا بد. ضروري، يعني حنا لا شفنا شي وحده زوينة كنقولوا لا خايبه، لا، كاينه اللي زوينة ومخلقه، راه كاينه. كاين. يعني انت شحال فيك في الطول؟ متر و75. متر 75. انت باغي المراة طول منك ولا قصر منك؟ لا، قصر مني. قصر منك، واخا. وانت تبغي المراة ديالك تخدم ولا تجلس في الدار؟ صراحة هي وكانتها، ولكن ما تخدمش زعما مده طويله، ما تخدمش زعما نهار كامل. هاكا. ما عنديش مشكل، فهمتي؟ واخا، نشوف واحد السيدة مهتمه. تفضلي اختي. هاد السيد راه بان ليا ولد الناس وظريف وخدام على راسو بخير، عنده شركة ديالو والجنسيه ديالو، باغي شي بنت الناس لا في اوروبا، تكون اما في اوروبا ولا في المغرب، تكون معقوله. هادشي تكون شي اللي انسانه معقوله. شكون اللي مهتمة به؟ زعما راه اللي فلتات هذا الراجل ضربها train و car وطوبيس وكلشي. الله يحفظك. يا واش نكون واضحين، ولاد الناس راه باينين. شكون اللي مهتمة به؟ شو هاد السيدة هادي؟ سمك، الو. واخا الا كنسمعك. تفضلي. واخا، بقيناش على الضوء، تفتح كاميرا. السلام عليكم. تشعلي الضوء. شدك عندي هنا باش تلهبط تلقاك تلقى فين نبروحك. دابا كنشدهم عندي كنفيكسيهم باش حتى لا هربط نلقى بين ما نبلوكي. تلقاها تلقاها، فين مشات؟ ها شي اللي كاين. فين مشيتي؟ غبرات. واخا، انا السلام عليكم. شحال في عمرك؟ 28. ها؟ 28. في ساكنة؟ في طنجة. فايته مزوجه، عندك الاولاد؟ اه. شحال؟ واحد. باغي بالاولاد؟ اخويا لا، حيت مسؤولية كبيره، ما نخاف نظلم شي واحد في هادشي. راه مسؤولية ماشي شي حاجة قليله. كاين هبطت على راسها، هبطت على راسها. بقى معايا، بقى معايا، نطفي واحد ديما. قول لي اخويا. اخويا. اخ ظريف، طلع لي شي وحده مهتمة هنا معنا ال modérateur اللي باغا مهتمة بهذا الراجل، يكون العمر ديالها ما بين 24 و 28، ما بين 24 عام و 28 عام. نشوفوا هاد السيدة هادي. اخا طلعتي مزيان. السلام عليكم. عليكم السلام السي فقيه. تفضلي الكاميرا ديالك. واخا. تنبان عافاك، نطلبك واحد الطلب، ما تهبطنيش الله يرحم لك الوالدين. عا ما تقولش نعاونك، راه والله ما نعاون شي واحد اليوم ولا عاونك. خوي راسك من المساعدة. صافي غير هبطني السي فقيه. باش نقول لك لي كاين سيمانه وانا طايب مع عباد الله. سيمانه، الله يجعل شي بركة، الله يجعل شي بركة. عييت عرفتي، راه سيمانه يوميا يوميا عيقنا على الناس اصاحبي، راه الداعمين عيقنا عليهم كل نهار بزاف اخويا. والبارح علمتهم قلت لهم شوفوا ما تحلموش اليوم ولا هاد السيمانة نطلع شي واحد شي حاله. انت دابا قلتي مهتمة، كذبتي علينا، باغا تزوجي وانت ما باغاش تزوجي. انا قلت لكم امبارح وصافي قلبوا عليا شوية، راه باغي ارتحت انا، راه عرفتي شنو هو، راه بزاف الناس تاهم راه عياو صح، عياو صح. دير هادشي ماشي على نعم، ماشي قمعت، راني انا مقموع، راه انا مقموع من عند الله. قمعتها شنو قمعتها بزاف اصاحبي. راه انا هضرت البارح ما نعاودش الهضرة، ما غيبقى. شوف سميها قمعتها، سميها حقرتها، قول اللي بغيتي. لا. انا قلتها البارح وتبريت منكم، راه ما يجي حتى شي واحد عندي، راه ما غنطلع حتى شي واحد. صافي سالينا. هو اصلا غيسبوك، عاونتيها غيقول لك عاونتيها كتستعطف الجمهور باش تدخل الدعم، ما عاونتيهاش انت حقها. اذا شوف شنو دير، غندير اللي انا باغي مرتاح فيها، حيت بنادم غيعايرك، انا غندير اللي مرتاح فيها انا. فهمت؟ انا عييت اخويا، ما بقيتش كنعس، وليت انت حتى الفجر اصاحبي بزاف عليا، والناس اصلا الناس عياو صافي. غيرها واحد شوية باش حتى الناس تخليهم يعاونوا مرة اخرى. اما يوميا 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 بزاف، اسمح لي. واللي بغى يقني نويوها كيما بغيت نويوها، الانسان يضرب راسو حتى مع الحيط. انا راه نيشان نيشان. البارح تبريت منهم، قلت لهم اليوم ولا هاد السيمانة كلها ماشي غير هادي السيدة، اي واحد يطلع عندي هنا غنهبطو. غادي سدينا الموضوع. خويا قول لي العمر شحال قلتي خص يكون في عمرها؟ ما بين 24 و 28 ياك؟ حتى ل 28. يعني اللي غتكتب لي مهتمة تكون مهتمة بالزواج، حيت انا المحتوى ديالي هو برنامج الزواج. ديال النية. فهمتيني؟ اما المساعدات الاجتماعية والمساعدات للحالات الانسانية نتوما خلقتوا هذه الفقرة، ولكن غنديروها مرة مرة. اما كل نهار راه ما عندهاش معنى. لا ولا ما عندهاش معنى. واخويا الفقير اصلا كيقول لك ما تسعاش هكا قدام الناس وقدام. لا شوف ماشي مشكل، كتجي واحد الحالة ديال واحد الانسان محتاج ربي العالم به، كتعاون معاه في سبيل الله، كتخلي الناس تعاونوا. حنا عا كنشاركوا الناس المحسنين ديالو الاجر، فهمتي؟ بحال واحد الوسيطة ديال الخير، ولكن ما يكونش كل نهار، لان كل نهار بساله ثاني. غنبسلوا على هاد الناس، والناس كيدخلوا عندنا باش يتفرجوا في البرنامج، ماشي باش يدخلوا يشوفوا شي حاجة اخرى. فهمت؟ ال concept ديالك. هو اللي كاين. جايين على هادشي. صافي، هادشي اللي كاين. اذا خليوها هكاك هاد السيمانه، ارتاحوا حتى حنا شويه. شوف هاد السيدة هادي مهتمة مهتمه. نشوفوا هاد السيدة اكرام، تفضلي اختي اكرام. يا الفقيه، يا القوة ديال ود القحبة، يا الله يضر الزامل. حواك، الله يضر حواك. شكون اللي عندها ما بين 24 عام و 28 عام؟ ما بين 24 عام و 28 عام تكتب لي مهتمه. طلع طلع الاوباش، خلاها الحسن الثاني الله يرحمه. السلام عليكم. لا لا وباش. سلام. دير اختي الكاميرا ديالك. واخا ماشي. تفضلي. niveau طايح اصاحبي بزاف. والو، ما عندي زهر انا. ولا هادو اللي طلعوا دابا، قلت لك كيطلعوا شي نماذج niveau طايح. ما واعيش. ديري الكاميرا ولا غتصنعيها؟ كيفاش؟ راه ما عرفتش. ما عرفتيش ولا كتمرقني بينا؟ لا، قسما بالله. ملي حلفتي بالله ماشي مشكل، انا صيفطتها لك، دير enregistrer. لا هادشي. انت ما باغاش تطلعيهاش. والو. اجي نطلعك في كوكب نامي كاش لوك. نشوفوا هاد السيدة ايوش، تفضلي يا بنيتي. حبيبي تمسكن ومني تمكن والفقي على بالي. الزمن طوال. جايريش ما تعرفش الفقيه، الفقيه شوهتيني، الله ياخذ فيك الحق. الجمعة اليوم الله ياخذ فيك الحق الفقيه، وحق الله انا كنت غير ضاحكة وشو. عرفتي شنو نقول لك سامك. يا المزعبين. الو، طلع لي مع الرياف، مع الرياف ولاتها تما كضريفه صاحبي، تطلع لينا الدري صاحبي دقي وزوين في وجهه ولد عائله، تطلع لي شي انسانه تكون نخوه، شي انسانه مربيه مخلقه، تنطلع ليا طروطوار. انا غير اللي مصرفق اخوه. طلع بنيتي. السلام عليكم. دار اختي وجهك. واخا، انا نشعل غير بلاتي ندير القهوة، نشعل غير. راك هنا الخير، راك في فرنسا؟ ها؟ راك في فرنسا؟ اه فرنسا. السلام عليكم استاذ. دبرتي عليها. السلام عليكم استاذ. السلام عليكم. نحط تليفون قاعد. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. أسماك الله. سميتي وداد. أنت وداد؟ شحال في عمرك؟ الصراحة في عمري 19 عام. لا صغير. أنت عندك 19؟ والله حتى عندي 19. تزيد. 2006 شهر السنة 30. أنت جيل زيد؟ لا، جيل R. جيل زيد أنت. 2006. صافي هبطني، ما بغاش مسكين. بغا كيفاش واحد. مسكين؟ مالو فيه السرطان؟ مسكين. زعما بغا وحدة كبيرة. ماشي كبيرة زعما، l'âge وصافي ماشي. ماشي مشكل اخويا يعني. اسمحي لي. الله يسهل عليك، الله يعاونك. باي باي. اللي مهتمة بهاد عاود اخويا دير النداء ديالك، عاود السمية ديالك. السمية ديالي انا؟ انا سميتي ياسين، في عمري 29 عام، عندي شركة ديال الضوء ديال l'installation ديال ال portail، وكنقلب على بنت عندها ما بين 24 حتى 28 عام. السلام عليكم. واعية. عليكم السلام. دير اختي الكاميرا ديالك. واخا بلاتي خصني نشعل الضو. دابا مزيان الكاميرا مزيان. بلاتي دابا مزيان الكاميرا. لا ما مزيانش. لا والو مبيناش. ودابا دابا دابا. مزيان. دابا مزيان. شحال في عمرك؟ 26. 26. فايته مزوجه؟ لا. عزبه؟ اه. علاش ضحكتي؟ باقا ما ضحكتيني. خير ان شاء الله. قولي لي انت اش كدير في الحياة؟ انا infirmière. Infirmière مزيان. وفين ساكنة؟ ساكنة في الرباط. الرباط مزيان، الله يسهل. واخا تفضلي هضري مع السيد. السلام عليكم. وعليكم السلام. لاباس؟ مزيان بخير؟ الحمد لله، انت مزيان؟ بخير الحمد لله، شكرا. الحمد لله. ايمان ياك؟ ايمان. انت شنو سميتك؟ ياسين. تشرفي. شحال عندك من عام؟ 29 عام. تشرفي. انت ساكنة في الرباط ياك؟ ساكنة في الرباط. مزيان. ساكنة مع والديك وحدك؟ لا، ساكنة بوحدي. مزيان. واش شنو هما وانت فين ساكن؟ أنا ساكن في فرنسا، في نونت. مزيان. كتهضري شوية français؟ تقفليها شي شوية ولا؟ شوية. ما كنت مزيان. هضر معاه شوية français، هضر معاه باش تفهم. هلا. هضر معاه، حاول تسبيكي معاه باش تهضر ولا. سبيكي معايا. هضر، سول français، سول. Tu parles bien français ou vraiment léger؟ Moyen un petit peu. Moyen. Moyen. كسكسو داري moyen. لا ماشي داري، كسكسو. تريا. تريا. راه هو سولك تكتري moyen. واش غنقول ليه؟ فداوش هما. هادي بعدا لقيتي مرا ضحوكيه ناشطة مع راسها، تعيش بخير وعلى خير. ضروري من العشرة. لا ولا بد من العشرة. داك الشيء لا اللي الصراحة هاد البنت مبشوره سبحان الله العظيم، وظريفه وباينه بنت الناس. ربي يخليك. المهم اخويا دير لها abonner، ديري لي abonner وتفاهموا، تواصلوا تفاهموا اكثر. اللي تفاهمتوا الله يسهل عليكم ويجزيكم على الخير. الله يكون داكشي اللي بخير. كاين. ديري لي abonner، تابونا معاك. انا صافي. درت abonner. صافي راه درتها. يلا الله يسهل عليكم، الله يعاونكم، الله يعاونكم. آمين، آمين.